كرة القدم هي الهواية ديالي وانا نتبعها من انا صغيرة، والحمد لله دابا باننا وصلت لها. كتابع المباريات تاع كرة القدم؟ شكون هو الدوري المفضل عندك؟ حكيمي. الدوري، البطولة الفرنسية، الإنجليزية، الألمانية؟ المغرب. ما عندكش معلومات؟ وبالنسبة للمغرب كتابع البطولة الوطنية؟ المغرب. شكون هو الفريق المفضل عندك؟ المغرب. المنتخب الوطني المغربي. ولكن الفريق المفضل عندك؟ ريال.